الضلوع ما اريدكم تفشلونه، هذا الانسان صاحب فضل كلش هواي عليه وخوش انسان ويستاهل والله، وقناته كلش كلش حلوة. okay، راح اخليكم رابط قناته بالوصف، اللي يحبني ويعزني وصدق يحب علوش يروح يشترك بقناته، راح اخليها الرابط بالوصف وتابع الفيديو يا عمري. هلا والله حبايب قلبي، شاكم شو صحتكم؟ وياكم علوش المحترف. like واشتراك للفيديو وكون ممنون منكم. okay شباب، قبل لا نبلش الفيديو انطيني like واشتراك بالقناة وكون انا ممنون عندك. لا تغلس، اذا ما مشترك بالقناة تشترك وحط لنا like، وصلنا هذا الفيديو 2000 like حتى اسوي لكم فيديوهات من هذا النوع. شباب، اول مرة اسجل تسجيل خارجي، يعني فتحت ال Game Launcher وسجلت انه صوته ما يطلع، سجلت بغير جهاز صوتي، فما اعرف انه الصوت راح يختلف او لا. هنا انا قمت اهبل على هذا الولد السعودي، okay، ما اعرف الولد بال يا سكران والله ما اعرف، قمت اهمبل عليه خاص من الحكي، صار فد شيء كلش حلو، يعني فيديو ترفيهي حلو. اذا تحبون من هيك انواع فيديوهات نسوي ان شاء الله بين كل فترة وفترة، ان شاء الله هم نسوي لكم فيديوهات ترفيهية او شبه مضحكة خلينا نقول. اذا الفيديو بيه اغلاط بالمونتاج اعذروني، ترى والله ما اعرف امنتج قوي مال ادمج face cam او ادمج يعني صوت خارج ويا الفيديو، ما اعرف هيك السوالف والله، يعني انا مو كلش قوي بالمونتاج، مونتاج يعني خلينا نقول بسيط. ف okay شباب، فيديو كلش حلو الصراحة، نصبت حلوة نصبة مو طبيعية، فتابع الفيديو، مشاهدة مؤمل ممتعة. انا الطق انا الحق اشهق موت من اشهق، وين الكاره الدنيا اخلص اليوم من شهق. اقوى لاعب بالعالم يريد ينضم وياكم، ترحبون به؟ شباب اليوم افوزكم. يلا هلا يا بلد، انتم بالطيارة. لعبوا. اهلا وسهلا بكم. نبدا. اليوم افوزكم انتم بالطيارة. طيب نبدا. يلا نبدا، ما عندنا شيء، نبدا على بركة الله. ان شاء الله فوزكم. هاي هي، انتوا بتظلوا بالطيارة لا تنسون. بس شباب الو شباب، لما يسمع كلمتي ما فوزه، عرفت؟ يلا صح، لازم تسمعون كلامي. يلا تعالوا وراي، ركضوا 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 ركضوا، تعالوا تعالوا، خلينا ناخذ تمرين حمار. تعالوا تعالوا خلينا نسوي حمار. تعال تعال بنعمل حمار احنا كمان. نعمل حمار، نسوي حمار لازم قبل ال game. تعال. لازم. اي لازم لازم، تعالوا ركضوا ركضوا. والله لافوزكم اليوم. لا تنزلون انتم من الطيران، راح افوزكم هيك بدون ما تنزلون. okay؟ انت اللي نزلنا صح ولا؟ اي انا انزلكم، راح افوزكم. انتم ختلوا شوفوا لكم مكان ختلوا بيه وانا افوزكم. okay؟ لان انا الاول على قارة اوروبا. يلا. انت شايف لعبي لو هيك؟ شايف لعبي لو هيك حبيبي، شايفه؟ كيف؟ شايف لعبه اقول لك منها لعباني، شايفني؟ لا ما شايفني، يمكن مو، لا ما شايفني صح. انا حبيبي مثل ما قلت لك ما همبل عليك، انا اقوى لاعب عربي حاليا بالوقت الحالي، وراداني ب The Boys بس ما قبلت. فان شاء الله قلت خلنا افوزكم لكم، الله جابني لكم بلوى، اقصد رحمه، عرفت شلون؟ ان شاء الله راح افوزكم. طيب شوف عرفوا ان انا هنا موجود، فما حد نزل. شفت؟ نعم انت كفو انت. بابا يخافون بعد ما حد ينزل. شي وبيان موجود بالطيارة. شي طلع اسمه بالطيارة. شوف ما حد نزل. عرفت شلون؟ نعم يا رجال عرفنا. هم يخافون حتى من اسمي ترى. انا في وجهي. حبيبي؟ نعم. شو قلت؟ ودواي شفت صحيح ما حد نزل معنا يا اخي، بس انا اشوف. اي هم يخافون من عندي. زين. تعال تعال تعال، بروح ذاك الرمسه بيشردون. تعال. بس يشوفون جيت من أروح بعيد له. يصيرون. إيه، تعال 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 بابا، بس يشوفون جيت لح يشردون. وين كان هربوا، وين كان الرمي؟ شوف هربوا هربوا ها؟ هربوا. هم هربوا يا زلمة، ليش هم هيك يخافون من عنده ما بعرف. الواحد يحوم حاله. دير بالك دير بالك، قلهم وجاكم علوش المحترم. دير بالك. ها جيك. شوف بس شافني واحد مات، شفت؟ ما في يا رجال، ما قد سويت. تعال تعال، هذاك واحد، تعال خلينا نكتله. اكو واحد شفته هنا يرمي. شوف بس وصلت له وقع بدون ما رميت عليه. شفت؟ نعم يا رجال. شلون ما فهمت؟ شنو ما افتهمت؟ اقول لك شوف بس وصلت يمه وقع، ما بدون ما رميت عليه. شفت حبيبي شلون؟ تعلم المهارة. لا لازم تصير هيك مثلي، اذا ترى ما تصير مثلي لازم تمسح اللعبة. انا على مودك حبيبي والله دا انصحك. عرفت شلون؟ يا رجال يا رجال عرف. اخاف منك. ها؟ يخافون من عند السود. شايف انت كل مرة تنزل boot camp مو ينزلون هواي هنا؟ ليه؟ ايه بس شافوا اسمه بالطيارة ما حد نزل. بس اجرب بندق عنده ساعة. ما فهمت شو؟ ولا شيء ولا شيء جاي. شنو بتحكي علي مثلا؟ دا اسمعك؟ ها؟ سمعتك تحكي علي ليش؟ انا؟ ايه ترى بخصم من راتبك، ترى ما اعطيك شهريتك كاملة. كيف؟ بس بدي اسمعك تحكي علي، ما اعطيك شهريتك كاملة. بخصم من راتبك. ليه؟ لا ما حكينا عليك ولا شيء. اي اخصم من راتبك، دير بالك حبيبي. خوش؟ قول العفو. يا رجال حافظ. قول العفو. العفو عندك. عشتي لك عافية عافية. صار خوش ولا ترى اديك. ليه الجماعة غادروا؟ الولد تحملني سبعة شوية طق انفجر علي. ها حبيبي مو هذا تدري ليش غادر الولد؟ ذرابيان موجود فهو يخاف، يعني ما بقي له ولا كل، عرفت شلون؟ فلهذا غادر. نعم. اي يعني لان يدري شاف اسمي، يعني انا معروف مشهور، قناتي 4 مليون على اليوتيوب اذا تعرفني، قناتي ب 4 ملايين. اي هذا اول مرة اقابلك بس فرصة سعيد. شلون؟ اول مرة اسمعك، اول مرة يعني نتقابل في البر. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بسحبك معي، بسحبك معي للانجرتين، نلعب كرة سويا هيك. يلا ان شاء اشوف الله. واحد ولا. انا قناة 4 مليون. شوف هذا بس طلقة رميت عليه وقع، ليش؟ لان خاف من عندي. عرفت شلون؟ الحمد لله. انت المفروض تفرح لان انا وياك. يا رجال مبسوط ومرتاح. صوته ما مرتاح له؟ انت من وين انت؟ انا من وين؟ انا عراقي يعني. والله وين؟ تسلم يا عمري. تدري انت بعد العراقيين، انا الاول على العراق ما اخذ الحمد لله. ايه انت من اي دولة؟ انا السعودية. السعودية. انت سعودي؟ نعم. تريد الصراحة؟ وبدون نعم. زعل، اول مرة اشوف سعودي خوش ولد. كيف؟ ما ادري انت خوش ولد، اقول اول مرة اشوف سعودي خوش ولد. يعني السعودي ما وش فيه؟ ما احب السعوديين ابد، ما احبهم ولو خوش بيهم ارباح، بس ما احبهم، يكرهون العراقيين والله. السعوديين طيبين بعدين تراه مساعدين. والله خوش ارباح من عندكم ما اخذوا علي، مشاهداتكم حلوة. ما اي ما تصيب. اي فلوس يا حبيبي يا رقم 3، ليش قاعد ترمي بالجو؟ انت غير تترخص من عندي قبل لا ترمي طلقه؟ تعال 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 يوم افجرك برمانه. انت ما علمته يا رقم 1، ما قلت له؟ ممنوع يرمي طلقه بدون ما يستأذن؟ لا والله بس بكلمه المرة الجاية. كلمة يلا كلمة هسه قباله. كلمة روح كلمة. ما يسمع لا تشوفه. وش يقول؟ اسلم عليه. كيفك انت؟ انا تمام الحمد لله. وبعد كيفك؟ يا اخي كيفك؟ انا لخبطنا. لا انا وقعني. تعال تعال عالجني تعال. لا يا راجل عم بمزح معاك، ليش هيك بتفجرني؟ ما انا بحبك. في ارجانات رموا هناك، بنروح؟ لا انا بساعدك كمان اذا تحتاج شيء. هذاك راح اعطيك هديه، يلا. هاي حلوة الهدية؟ خلاص نروح منها يعني خلاص. هاي هي؟ في قناص قدام. اوه ضربوا رقم 3. تعال بنروح له. طيب انت ما قلت لهم علوش المحترف هون؟ والله ما كلمتهم، ما سمعوني. يا اخي قل لهم علوش المحترف، قل لهم علوش المحترف موجود، حاولوا لا يتعاركون. انتبه لعمرك الحين. What shit، شفتني؟ قدامك كلهم قتلت ال squad، شفته؟ شفتهم شلون قتلتهم؟ انت كفو والله. تسلم يا عمري. شوف خير من الله، قاتل واحد وهم كان مو bot، كان لاعب يعني. Okay شباب، هذا الفيديو خلينا نقول انه تجريبي. ليش؟ لان اول مرة اسوي هيك فيديو تسجيل خارجي وهوسه وما اعرف شنو، همبلت هواي على الولد وبالاخير اكلتها. والسعوديين كلكم على راسي، اهلا وسهلا بكم. وهذا الولد هم خوش ولد، تحياتي له. اللي يحب يضيفه هم خير يضيفه، لان هو قال ما حد يضيفني في اللعبة وما اعرف شنو من كملنا، قال ما حد يلعب معايا وهاي، فاسمه تقدرون تطقوا screenshot خطيه وضيفوه، واشتركوا بالقناة اللي خليتها بالوصف، وهم الله.